ما شاء الله تبارك الله يا مولانا، تبارك الله. الله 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 الله. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الله الله. الصراط المستقيم. امين امين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله ما شاء الله. سورة الضحى.
شاء الله تبارك الله. الله الزحام ما والجميل. شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل. زحاء زحاء سورة الزحاء. زحاء في الأخير الشيخ عيدي الشيخ شعبان. الله ما شاء الله ما شاء الله. تمام ما تريد تمام. كل الناس ينظرون. كل الناس ينظرون. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. حتى السماء حتى السماء.